والحقيقه معايا الاستاذ وليد عابدين المتحدث الرسمي باسم شركتي القاهره والجيزه لمياه الشرب والصرف الصحي. وانا معلوماتي ان هم الحقيقه يعني اتعلمنا من تجارب السنين اللي فاتت وعاملين استعدادات غير عاديه. استاذ وليد اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم، واهلا بالساده المشاهدين. قول لي كيف نستعد القاهره والجيزه؟ الحقيقه حتى زي ما البعض كان بيقول زمان بنغرق في شبر ميه، اكيد تلك المقوله مش هنسمعها تاني ان شاء الله. الحمد لله الحمد لله. احنا طبعا شركات مياه الشرب والصرف الصحي بتعمل في الاساس بنظام الطوارئ على مدار الساعه. انما الشتاء بيبقى ليها استعدادات خاصه جدا. بنبدا من شهر 8 بنراجع المحطات، بنراجع شنايش الامطار، بنراجع الخطوط بتاعتنا، بنراجع العمال، بنراجع المعدات. كل حاجه بيتم مراجعتها استعدادا لفصل الشتاء او لموسم الامطار. بنتعامل دايما مع الحدث من خلال بيانات الهيئه العامه للارصاد. الهيئه العامه للارصاد هي المحرك الرئيسي لينا على الارض. اول ما بيجي لنا بيان من الارصاد بان في تحذير بان في موجه امطار جايه او في حاله عدم استقرار في الاجواء، فورا على طول بننفذ خطه طوارئ على الارض. القاهره بتنشر معداتها، الجيزه بتنشر معداتها بالاطقم كامله. عايز اقول لحضرتك لحد سيارات تموين السيارات، يعني البنزين والسولر بيبقى في عربيات محموله عشان المعدات ما تغادرش من مكانها. امبارح زي ما حضرتك شفت طبعا حصل في القاهره والجيزه امطار بدات من فتره العصر تقريبا وامتدت معانا الاعمال لحد الساعه 12 مساء، واحنا بنتعامل مع البؤر وبنتعامل مع تجمعات المياه. الاساس في التحرك دايما بيبقى على المحاور الرئيسيه، مطالع ومنازل الكباري. والحمد لله تعاملنا مع الحدث امبارح وخلصناه تقريبا على الساعه 12 مساء. يعني انا اشهد استاذ عابدين، الحقيقه انا روحت امبارح بالليل متاخر تقريبا من الجيزه لمصر الجديده، يعني مرورا بالمهندسين بالكباري، ولا كأن كان في حاجه، بل على العكس بدت الشوارع نظيفه وكأن جاءت الامطار لغسل شوارعنا. فكل التحيه والتقدير ليكم. لما بتعملوا حاجه كويسه لازم نقول لكم ربنا نشكركم، انما برضو لو عملتوا حاجه تانية هننتقدكم يعني. اهلا وسهلا. احنا بنرحب باي نقد يا استاذ سيد، وطبعا احنا دايما بنطور من الاداء. وفي نفس الوقت عايز اقول لحضرتك احنا منتشرين النهارده من الساعه 9 صباحا حتى تاريخه، لان الارصاد برضو افادت في بياناتها انه في توقعات امطار خلال الساعات القليله القادمه على القاهره الكبرى، واحنا موجودين في الشارع انتشار كامل. وعايز اقول لحضرتك رؤساء مجلس الاداره بنفسهم على الارض بيتابعوا خطه الانتشار. الكل متواجد وفي تنسيق كامل مع محافظه القاهره ومحافظه الجيزه، مع غرف عمليات وزاره الاسكان ووزاره التنميه المحليه. كل الاجهزه في حاله استنفار الحقيقه والمرور، يعني كل الاجهزه الحقيقه. شاكر فضلك يا فندم، متشكر خالص، متشكر.